السلام اختي، واش تقهرتي من الطياب؟ اجي اختي معايا نشوفوا اليوم واحد الطبخة سهلة ماهله كنديرها غير في ال week-end. نجيب الزين البطاطا على حسب عدد الاسرة اللي عندك. هنا عندي جوج بصيلات وجوج فصات ديال الثوم، هادي اختياري ليس اجباري. عندي واحد نصيص قلت نديرو ديال الفلفله حمراء حلوة كتعطي حتى المنظر زوين. وهنا عندي الكفيته، طبعا البنات انا طلعتها من ال congélateur كنديرها بحال هكا كويرات باش كتطلق ليا بالزربه. غسلي البطاطا وقشريها وقطعيها قطع مكعبات كيف ما كتشوفي بهذه الطريقة هذه. شلدي البصله قطع صغيرة بحال ما هكايا، والثومه وحده كنقطع فيها كلشي البنات باش ما نوسخش الدنيا. بالنسبة للحم البنات، حيت انا الدر كنديرو كويرات كنحطو في البلاستيك كنطلع على حسب اللي بغيت، ولا كنت غندير الكيس كامل فيه 4 ولا 5 الكويرات كنبقى نديرو بحال هكا كندكو باش كنشوف اللحيمه طلقات معايا. نجيبو مقلة بحال هكا، اي حاجة.